جاو من تطوان باش يضربوا هذا الصراع هذا اللي وقع داخل الجامعه الوطنيه للتعليم. انا ما نهضرش على الشكل انا نهضر على اننا داخل جهه طنجه تطوان كنعملوا في اطار المؤسسات، كنشتغلوا بشكل جماعي بشكل ديمقراطي. على انني داخل المكتب التنفيذي ما كنمثلش نفسي، كنمثل جهه طنجه تطوان. حنا قلنا دائما لان المنصب ديالي داخل المكتب التنفيذي هو رهين بالتوافق ديال المكاتب الاقليميه والجهه ديال طنجه تطوان. راه الجهه طنجه تطوان اذا شاءت حيت انا ما نمثلهاش داخل المكتب التنفيذي فنمثلهاش داخل المكتب التنفيذي، انا امثل المكتب التنفيذي كممثل عن جهه طنجه تطوان. كذلك على المستوى الجهوي راه حنا حضروا معنا الاخوان ديالنا اعضاء المكتب التنفيذي في المؤتمر الجهوي اللي كنا درناه في مرسيل، وكنا ناقشنا والى اختلفنا وعملنا كذا الى اخره، وفي الاخير تم التوافق على الشخص ديالي انا واللي كان كيقول عبد الملك زعير العربي شر لا بد منه. شر لا بد منه فهمتي، خصو يكون معنا في الاخر. اذا انا بالنسبه لي دائما داخل المكتب الاقليمي الاخوان داخل المكتب الاقليمي حنا كان عندنا واحد الفكره على انه في المكتب الاقليمي هذه المره هذه يكون امراه، يعني امراه ككاتبه اقليميه وامراه كامينه المال، وعطينا هذه الفكره هذه وجاو الاخوان اللي جلسنا مع بعضياتنا هنا وطرح على الاخوات الطبيه، كنا ناقشنا على برا طرحنا على الاخوات ولكن ما بغاوش الاخوات. رانا مز الكاتب الاقليمي الا تحت الضغط ديال الاخوان، وبالتالي انا الان كنوضع التصرف ديال هذا المنصب هذا التصرف ديال الاخوان ديال المكتب الاقليمي، لانه ماشي اشكال فهمتي. كنت كاتب اقليمي ولا عضو المكتب ولا مناضل داخل الجمعيه الوطنيه للتعليم هي سيان. حنا الاجتماعات ديالنا داخل المكتب الاقليمي هي اجتماعات مفتوحه، جميع المناضلين والمناضلات كيحضروا لنا الاجتماعات مفتوحه ونتداول فيها في شان يهمني نساء ورجال التعليم والراي العام التعليمي، ما كنداولوش شي حاجه خارجه على الاطار ديال الاخر. اذا كلنا كنشتغلوا في هذا الاطار هذا. كذلك التفرغ ديالي اللي عندي دابا انا التفرغ ديال الجهه وديال المكتب الوطني هذه اعداء. انا بالنسبه لي هذا التفرغ هذا انا ما خصنيش. انا نقول لكم الاخوان اذا كان شي اخ ديالنا من الجهه طنجه تطوان خصو التفرغ، انا كنسحب التفرغ ديالي. انا ماشي نخدم خدمتي غدا ان شاء الله راه داير نمشي نخدم خدمتي، والاخوان كنضع المنصب ديال التفرغ في منصب في الجهه ديال طنجه تطوان. عندنا مناضلين داخل طنجه تطوان اللي هما معذبين وكذا واللي ممكن على انهم يستافدوا من هذاك التفرغ هذا. اذا انا بالنسبه لي الاخوان حنا مناضلين داخل الجامعه الوطنيه للتعليم. كاينه المكالمات هادشي هذا كاين، هادشي اللي قالوا راه كاين بزاف الناس كيقولوا مع عقلهم على انه شي حاجه زعما راه حنا خصنا شي امور، راه ما خصنا حتى شي حاجه. حنا داخل الجامعه الوطنيه للتعليم وقبلنا باش نبقاو داخل الجامعه الوطنيه للتعليم وناضلنا باش نبقاو داخل الجامعه الوطنيه للتعليم، واختلفنا مع الاخوان الاخرين اللي كانوا داخل الجامعه الوطنيه للتعليم ومشاو بحالهم بشكل ديمقراطي هنا داخل هذه القاعه هذه، وصلنا على اننا نتشبث بالعمل داخل الاتحاد المغربي للشغل. كنا داخل الاتحاد المغربي للشغل وغنبقاو تنموتوا داخل الاتحاد المغربي للشغل سواء كنا الفوق. وشكرا.